مجموعة اشخاص قاعد يهجمون علينا هسه مثل ما تشوفون، بحضور الدوريات وبحضور الشرطة وبحضور النجدة وبحضور كل الدنيا وكل هالقوى الأمنية، وهم يهجمون علينا بهذا الوقت. عصاباتنا بالمقام الكوفة والداخل المستشفى. شوف الدولة العراقية وين واصلة، هاي الدولة العراقية.